انا بتفرج على بطولة افريقيا دي من سنة 98 2000، وفي جمل كده كل بطولة بنقعد نسمعها ما بنسمعش غيرها. هتلاقيه بيقول لك الفريق ده مميز في الكور العرضية على كل الفرق في افريقيا، الفريق ده بيتميز بالقوة الجسمانية على كل الفرق، الفريق ده بيتميز بالسرعة كل الفرق، الفريق ده كل الفرق بتتميز بنفس. واهم بقى كلمة هتسمعها على طول، الكرة الافريقية بتتطور بشكل سريع جدا، الكرة الافريقية تطورت بشكل كبير جدا. طب واحنا يابا احنا هنتطور امتى؟ هنبقى كويسين في الكرة العرضية امتى؟ هنبقى اقوياء جسمانيا وعندنا سرعات امتى؟ احنا هنبتدي نلعب زيهم كده هوت امتى؟ بس ما علينا من الكليشيهات ديت، تعالى نتكلم بقى عن ال 16 فرقة اللي اتأهلوا لدور ال 16 اللي كورتهم اتطورت بشكل كبير جدا. اهلا يا عم. السلام عليكم حبايبي واخواتي جمهور القهوه، يا رب تكونوا بخير ويا رب اكون وحشتكم زي ما انتوا وحشتوني. جاي النهارده اكلمك في ماتشات دور ال 16 واتوقع معاك مين اللي هيصعد من كل ماتش لدور الثمانيه. وعشان ندخل في الحلقه ونبتدي نتكلم في موضوعنا، عايزك تصلي على سيدنا محمد عليه افضل الصلاه والسلام، وما تنساش تدعم اخوك باللايك والسبسكرايب وتفعل زر الجرس عشان نتفرج مع بعض على بطوله افريقيا ونتفرج على مشوار منتخب مصر في البطوله. ويلا بينا بقى نخش في الموضوع. على طول نخش في الموضوع. الحقيقه بطوله افريقيا طول عمرها كل سنه بيبقى يكون فيها فريق او اتنين مفاجاه. السنه دي ما شاء الله دور ال 16 فيه بتاع 19 فرق مفاجآت. في فرق كبيره خرجت وودعت البطوله زي الجزائر وتونس من دور المجموعات، وفي فرق جديده ظاهره بقوه وهنتفرج على ماتشات قويه قوي منها. تعال اقول لك عليها. نخش على السخن على طول. مباراه قويه جدا بين نيجيريا والكاميرون. الكاميرون وان ما كانتش في اعلى حالاتها لكن يبقى منتخب اسود افريقيا واحد من اقوى الفرق في البطوله. الكاميرون في مجموعتها قدرت تلم 4 نقط وتصعد مركز تاني بفارق الاهداف عن غينيا. اما عن نيجيريا فانا في رايي ان هم ما ابتدوش البدايه اللي انا كنت متوقعها ليهم في البطوله، بس برضه يفضل منتخب النسور الخضر واحد من المرشحين بقوه للبطوله. الماتش هيكون يوم السبت الساعه 10، وفي توقعي الشخصي نيجيريا هتقدر تفوز على الكاميرون وتصعد لدور الثمانيه. الماتش اللي بعد كده هم فرقتين مفاجاه في البطوله ديت، وهم انجولا وناميبيا. انجولا قدرت تفجر مفاجاه غير متوقعه في مجموعتها وقدرت تصعد اول المجموعه على مجموعه فيها بوركينا فاسو وموريتانيا والجزائر اللي كانت مفاجاه برضه بخروجها من البطوله. انجولا لمت 7 نقط وفرقه قويه جدا، واعتقد ان هي تقدر تفوز على ناميبيا، على الرغم ان ناميبيا كمان كانت مفاجاه في مجموعتها وقدرت تكسب تونس وقدرت تصعد كاحسن توالد. لكن انا شايف كعب انجولا اعلى، وشايف ان انجولا تقدر توصل لدور الثمانيه. الماتش هيكون يوم السبت الساعه 7، وبرضه متهيالي هيكون ماتش قوي لان الفرقتين متكافئين وهنشوف ماتش حلو. الماتش اللي بعد كده هيكون بين المنتخب العربي موريتانيا امام كاب فيردي. موريتانيا عملت مفاجاه بالفوز على الجزائر والصعود كاحسن توالد، بس بصراحه شايف امالها ضعيفه جدا قدام فريق زي كاب فيردي. يا جماعه كاب فيردي لما لعبنا قدامه ولما اتفرجنا عليه في دور المجموعات في المجموعه بتاعتنا بتاعت مصر، فرقه قويه ومش سهله خالص، فرقه بتلعب لعب وعندها كوره محترمه جدا. دي بقى من الفرق اللي تقول عليها الكوره الافريقيه تطورت فعلا. فرقه زي دي بتلعب لعب وبتتحرك واللعيبه بتتحرك وبتظهر لبعض، وفي تكتيك في الملعب من مدرب وطني مش مدرب اجنبي عجيب الشكل. انا مش مصدقه بصراحه، مش مصدق اللي انا شفته من كاب فيردي ده. فبصراحه متوقع فوز كاب فيردي على موريتانيا. المباراه هتتلعب يوم الاثنين الساعه 7 مساء وهيبقى ماتش قوي برضه. نروح بعد كده لفريقنا الثاني في البطوله، اسود الاطلس، المنتخب المغربي الشقيق اللي هيلاعب البافانا منتخب الاولاد جنوب افريقيا. جنوب افريقيا قدرت تصعد تاني مجموعتها اللي كان فيها مالي وناميبيا وتونس. وعلى قد ما جنوب افريقيا منتخب قوي، لكن انا شايف ان شاء الله باذن الله المغرب يكون كعبها اعلى، تقدر تفوز وتقدر تصعد لدور الثمانيه. انا بصراحه مرشح المنتخب المغربي للنهائي، وشايف انه ان شاء الله باذن الله يقدر يحقق البطوله دي، لو مش مصر هتحققها. ان شاء الله يا اخواتنا المغاربه نلعب بعض في النهائي وان شاء الله احنا اللي نكسب. لكن لو لا قدر الله مش المنتخب المصري اللي هيفوز بالبطوله، فانا تمنياتي من كل قلبي ان البطوله تكون من نصيب المنتخب المغربي. بالتوفيق يا اسود الاطلس. الماتش اللي بعد كده هيكون بين مالي وبوركينا فاسو. منتخب مالي جاي مستعد استعداد قوي قوي يا جماعه، عندهم نص ملعب تقيل وجامد جدا وعندهم مهاجمين برضو كويسين جدا. فمنتخب مالي انا شايف انه كعبه اعلى من بوركينا فاسو اللي صعدت كتاني مجموعتها بعد انجولا،
وشايف ان مالي تقدر توصل لدور الثمانية بسهوله. نيجي بقى لواحده من اهم واقوى ماتشات دور ال16، السنغال وكوت ديفوار المنظمه. كلنا شفنا كوت ديفوار في دور المجموعات، حاجه سيئه جدا، منتخب ولا كانه بيلعب على ارضه ولا وسط جماهيره. انا بصراحه مش متوقع ان هو يفوز على السنغال، لان انا شايف ان السنغال دي اقوى فرقه في البطوله مع المغرب، اقوى فرقه في البطوله حرفيا، ومن اكتر الفرق اللي جاهزه للبطوله دي. مع ان انا كنت متوقع ان فرقه زي السنغال دي هتكون جايه بلعيبه كبيره ولاعيبه مش جاهزه. لقيت مدرب السنغال مطعم الفرقه بشويه لعيبه شباب عندهم 20 و23 و24 سنه، مولعين الفريق مع عناصر الخبره اللي موجوده. فمنتخب كوت ديفوار رغم النتائج السيئه اللي عملوها في دور المجموعات، ورغم انه اقال مدربه جاسيه قبل ماتش دور ال16 وماتش كبير مع السنغال، لكن هو لو ما فاقش وما حسش وعرف ان البطوله دي على ارضه وسط جماهيره ولازم يعمل فيها اداء قوي، انا شايف ان السنغال هتقطع كوت ديفوار حرفيا وهتعمل عليهم سكور تاريخي، وكوت ديفوار ممكن تكون خارجه البطوله دي بفضيحه كبيره جدا. ده كمان ماتش يستحق المشاهده، هيتلعب يوم الاثنين الساعه 10 بالليل. اتوقع طبعا ان السنغال رايحه دور الثمانيه، لكن برضه لازم تتفرج على الماتش ده. الماتش اللي بعد كده هيكون بين جوز الغواني، غينيا الاستوائيه هتلاعب غينيا المصيف. مش عارف انا كميه الغنيات اللي في الكوكب اللي ظهرت مره واحده، الكوكب طفح عليه غواني. هما الفرقتين تقريبا في مستوى بعض، فده بيقول انه هيكون ماتش حلو وحماسي، لكن الماتش ده يهمنا قوي كمصريين ولازم نتفرج عليه، لان اللي هيصعد من الفرقتين دول دور الثمانيه هيلاعب مصر. لو قدرنا ان شاء الله نكسب الكونغو ونصعد لدور الثمانيه، لو قدرنا نكسب ونصعد، لو قدرنا ما نتعادلش 2-2. زي ما قلت لك الفرقتين تقريبا في مستوى بعض، لكن نتوقع ان خبرة غينيا العادية او غينيا المصيف تتفوق على غينيا الاستوائية وتصعد هي لدور الثمانية. الماتش هيكون يوم الاحد الساعة 7. اما اهم ماتش بالنسبة لنا احنا كمصريين هيكون ماتش مصر والكونغو الديمقراطية اللي هيتلعب يوم الاحد الساعة 10 بالليل. وده بصراحة مش هكلمك عنه في الفيديو ده هيكون له فيديو مخصص ان شاء الله ليه لوحده، هينزل بكرة نتكلم فيه عن المباراة المصيرية بين مصر والكونغو. ده كان رأيي وتوقعاتي لماتشات دور ال16 في كاس الامم. اتمنى اسمع رأيك وتوقعاتك في الكومنتات، واتمنى انك تعمل سبسكرايب للقناة وتفعل زر الجرس عشان نتفرج مع بعض على بطولة كاس الامم ونتفرج على مشوار مصر في البطولة. والاهم من ده كله كمان اوعى تنسى اللايك والشير، واشوفك بخير.